تمنيت لك هذا المقام تجي يا بنيتي. اللهم انت على يشافيك ويخلي لك وليداتك ويعطيك ربي صحيحتك باش تكوني بيهم كي كنتي مع والديك. الله يرضي عليك. مرضيه، الله يسهل عليها. مرضية ومهديه هي وخياتها. امين يا رب. مرضية ومهديه هي وخياتها. اللهم تعالى يشافيها ويجمع شملها. ويسهل عليها يا رب. ويسهل عليها ويجمع شملها. امين يا رب. يجمع شملها ولا يخطيها على وليداتها. امين يا ربي، امين. وعقبالها ان شاء الله تجي لهذا المقام حتى هي. بابا. الله يرضي على وليداتي كلهم. امين يا رب. ويجازي عليهم الخير. امين، الله يسهل عليهم. يجعل فيهم الخير والبركه. امين. كنتمناو من الله للجميع. الله يسهل على الجميع. اللي ابا. وصانا واللي ما وصاناش كندعيو معاه ربي يوصلو للبلاصه فين ناوي. الله يسهل على الجميع، الله يسهل على وهذا هو الجميع. اللي كاين. ان شاء الله. سعاد الله يعطيك العز. آمين. سعاد الله يسر ليك. آمين. الله يبعد منك الوسواس. آمين. وشر الناس. آمين. الله يبعد منك المخلوضات. آمين. والمخلوضين. آمين. يا الله. آمين. سير بغيتك ما صديتي تقضي. آمين. ما يجعل جيبك ما يخواش. آمين. سيفك ما يحفاش. آمين. كنتك ما تخلعكش. آمين. الزمان ما يغلبكش. آمين. يا لو جا الدنيا ما تشتاقيش. سعاد الله يعطيك العز. آمين. سعاد الله يسر ليك. آمين. الله يبعد منك الوسواس. آمين. وشر الناس. آمين. الله يبعد منك. سمعوا سمعوا سمعوا. سعاد، شوفي فيا سعاد، ما شاء الله تبارك الرحمن. الله اكبر. الله يحفظك. امين. سعاد انا بغيتها غادية وجاية في حماك رسول الله. يا ربي. ما امين. يشوفها غير صلى على النبي. امين، صلوا على النبي. سعاد الوريضه اللي مزينة الدار. الشميعه اللي مضويه علينا. سعاد ما يجي في بلاصتها تا حد. نيشان. سعاد حنينه. حنينه في البعيد والقريب. تخمم الصغير والكبير. قلب الكبير سعاد. ها سعاد. راكي مرضية مهديه، عمرك ما تخصي. فعلا. الا كانوا يتخصوا المرضيات راكي غتخصيتي. لا. سمعتيني؟ تهلاي في راسك، تهلاي في الصحة. اش غنقول لك السعاد، قعدت ليا الهضرة غادية وجاية في حماك رسول الله. داكشي اللي كاين. بغيت ربي يحفظك ليا. امين. طول ليا في عمرك. امين. نشوفك ديما مبتسمة. امين. سعاد من غير سعاد ما كاين حد الحباب. سعاد. وشوفي فيا. صافي ختمتها، من غير سعاد وما كاين شاي، وسعاد ديال بينينا وكاع ما حشمتي بينا، وسيري وراك عجبانه، وحمو راه داير خدمته. تحية للباشا حمو. السلام عليكم اخوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية. لا نتوما اللي الناس تعزاز عليكم. كنتمنى من المهمات ديالي خوتي وخواتاتي اللايكات ديالكم ودوروا لي التعاليق وال partage الى جات على خاطركم. الله يكبر بكم اخوتي العزاز، وتنتم اخوتي الله يسهل عليكم والله يحفظكم من المهمات ديالي، والله يعطيكم ما نويتو في خاطركم، والله يبعد عليكم شر الخلق يا ربي الحبيب. الله يعطيكم اي حاجة زوينة، والله يرحم جميع موتى المسلمين واللي باقي حي الله يبارك في العمر ديالو. والمهمات ديالي الله يسهل عليكم والمتابعين وخوتي وخواتاتي. وكذلك غادي نتكلم مع احترامي لجميع القنوات، لا اللي معانا اللي ضدنا، تحية لهم كاملين. وانا ما عندي مشكل مع حتى شي قناة، انا ما عندي مشكل مع حتى شي قناة، والاختلاف لا يفسد للود قضية. هذا اللي غادي نقول، هذا الراي ديالي انا، وكنحترم جميع الاطراف، للاخوات اللي كل واحد والراي ديالو. هذا الراي ديالي انا اللي غادي نقولو شهادة حق، داكشي اللي كيبان لي انا حق، كل واحد وكيشوف من الزاوية اللي كتناسبو. وتبارك الله على امي ميلوده، تبارك الله على امي ميلوده وبا محمد، الله يصلحهم الله يطول عمرهم يا ربي، والله يعطيهم حسن الخاتمة. تبارك الله عليهم، الهضرة كي دايرة وداكشي بالقوافي. وحيد عليا كنقول لكم اجاب كعو البعو، كعو راه ماشي هو بعو. اجاب شنيتي كلب شنت كلب با ميلود، با مي ميلوده. اش غنقول لكم علاش شكرت سعاد وعلاش دعيت مع سعاد من الاول. اول حاجة لانها ام، اول حاجة، اول نقطة غنتفاهموا عليها كاملين، تكون سعاد خايبة كانسانه ولا كدير شي حاجة ماشي هي هذيك ولا شغلها هذاك، ولكن المبدا راها ام. سعاد تعرضت للحقره، ايه، تعرضت للعقوق، ايه، سعاد تحقرات بزاف كأم، اول حاجة كأم. ثاني حاجة كانها مرضية مع والديها سعاد، تبارك الله امي ميلوده كتدعي معاها وراكم الشوق الدعاوي ديالها في الفيديوهات وكيفاش كتدعي مع البنت ديالها مرضية. ثالث حاجة خوتي، ولا ثالث حاجة اللي هي الخاتمة غنختم بها وغنجيبكم من التالي ومن الاخر، انا عجبني هذا المحتوى ديال سعاد بحال هكا، عجبني وبرد لي القلب. علاش؟ اما حسن نشوفوا السيدة خارجه كتسعى وخارجه كتبكي كل نهار، انا مريضه وانا ما عنديش وانا العرق طرطق ليا وانا صبح قاجني حمو وانا عظامي مزيرين عليا وحقروني والله ياخذ حقي وهو هو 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 وميمتي وهادي. اولا نشوفوا سعاد كتكون الاسرة المشوهه غير من التحت وكتعذبهم، دابا كتعذبهم العذاب النفسي. تصوروا العذاب النفسي اللي كيعيشوا فيه الاسرة المشوهه، راه ما يمكنش واحد العذاب النفسي اللي قاتلهم سعاد بالمشاهدة وبال tendance اللي طلعت ليه. ما قررش فيهم المحاكم، ما كملتش معاهم سعاد ما كملتش معاهم، عيات مشات للقضاء، ما بغاوش هما يتردعوا، ما خافوش. اشنو غندير خلع بهم؟ حتى انا غنتاجر، غنطيب شي حاجة، دارت السبوع على حق وطريقه من حق، راه كتبقى ام، حتى هي غتاجر كيما هما تاجروا بها. سعاد حتى هي تبدلات ال mentalité ديالها، مشات وقت البكا، مشات وقت الشكاوي، مشات وقت شهادة ضعف السيدة كل ساعة خارجه لينا انا العرق انا هادي انا ديك. كنا كنقولوا يا ربي يا ربي سعاد ما تخرجش، سعاد ما ديريش live، سعاد حبسي، سعاد سكتي، وكنجريو على اعصابنا ونقزوا منا ونقزوا في اللايفات منا، وعاد قوة سعاد دات وعندك يوقع على شي حاجة. ولا نشوف انا سعاد بواحد الطاقة ايجابية، كيفاش كتضحك، كيفاش كتشقى مع وليداتها، كيفاش مكبره بوالديها، كيف داك الجو العائلي وعايشة واحد الاجواء. تكون شاده الضد مع الاسرة المشوهه، ما شاده الضد شغلها هذاك. المهم عايشه واحد الاجواء احسن من ديك الطاقة السلبية. بان لي انا احسن انا بلاصة ما نشوف سعاد طلع المحتوى وكتبارطاجي شي حاجة ديال الطياب مثلا، او هادشي ديال السبوع وهادشي ديال التقاليد، بالعكس سيري على التقاليد ديالك، واخا التقاليد ما درتهمش على حقهم وطريقهم، لان العاقه ما قبلاتش، وانما السعاد عايشه داك الدور كأم، داك الحق اللي باغا تحرموها منه، وداك التجارة اللي نتوما تاجرتوا لها ببنتها حتى هي غتاجر، وتاجر ببنتها. نتوما متاجر من بنتها سعاد 3 سنين هادي. علاش سعاد ماشي من حقها هي دير الفلوس، ماشي من حقها تخدم؟ خاص سعاد تبقى غتبكي، خاص ديما سعاد شخصية ضعيفة، ديما سعاد ديك المحايقيره، ديما سعاد دور الضحية. عمر سعاد ما تكونش عايشه الدور ديال البطولة حتى هي ومنتصره عليهم وجايبه المشاهدات حتى هي ومسهل على الله. بنادم يكون حقاني. انا بالعكس انا عجبتني بحال هكا، وهذا الراي ديالي، وانا كل واحد حر في الراي ديالو. اللهم تا يتبزبز معاهم، مغمسن نغمسو كاملين، هما راه مغمسن هما، ولكن سعاد اللي ما كانتش مستافده من هادشي كامل. عمركم شفتوا سعاد كانت وصلت 300 K 400 K في المشكل ديالها؟ ديما سعاد كان المشاهدة عندها طايحة، ما نكذبوش. سعاد لا وصلت 80,000 ما يقول حد لحد، كانت شحال هادي. دابا الحمد لله محركة الطويجين، عاجبه المتابعين عجبهم هادشي، صافي. قال لك والله ما كنا نشوفوها كتبكي، قال لك والله ما نشوفوا سعاد بحال هكا ولا نشوفوها كتبكي. كتصور داك الحولي، والسعاد نفذات داكشي اللي قالوا لها ولا نفذاتو، نفذات سعاد داكشي حرفيا. سيري اعتذري، ديري المشبك يشبك ليهم الايام، تنازلي، صافي كلشي دارتو. وقفات مع شناهي؟ بالعربية حكت الاسرة المشوهه زنافره الارض، رغم تقول لي ان جرات عليها بنتها وحقها دلتها ولا هادي، ولكن حتى سعاد جلبات التعاطف ديال الناس. راه بزاف ديال الناس معايا وصرا دابا كيقولوا سعاد برافو عليك مشيتي وغازيدي صبري يا سعاد، وراه بنتك مجروحة وهادي، ما بقاوش حاقدين على سعاد. يعني دارت واحد المبادرة ومشات تقربات من بنتها، وشوفي الاسرة المشوهه هذاك شني تيكود المشنتكه وهذاك الشيء، كيتسناو سعاد تخرج وتضرب في بنتها عاوتاني وتسخط على بنتها، وداك الشيء اللي كانت كدير سعاد شحال هادي. كونوا هانيه شنيتيكا وهناك الله ودعسي على جنب الراحة، على جنبي على ديك الراحة. شوفي ديري dodo va faire dodo شنيتيكا. سعاد ما غتشوفيهاش كتبكي، ما غتشوفيهاش كتسب بنتها وكتسخط عليها وكتنتف شعرها وداك الشيء، لا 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 لا، غتشوفي غير الدعاوي. سيري يا بنيتي يسرا وانا مفرشاك بالرضا ومغطياك بالرضا، وبنيتي يسرا ودارتي يسرا، حتى هي غتكويك مع بالبارد. ياك نتوما ما باغاناش، هي باغاكم، يلا ياك نتوما ما حامليناش، ولكن هي لاصقه فيكم سعاد، وعاد مازال لاصقه كبيرة. خليوها تستافد منكم كيما استافدتو كيما تاجرتو، غير هي ترد بالها لفمها. الفم قال لك ملي كتدخل لك الفران العافية قال لي من فمي، ترد بالها غير هذا. اما هي راه قاضيه عليهم دابا لحد الان. انا راه انا مصدوم فيها. او هذه هي الناموسه هكا وليدي على الناموسه، كنت مجهدت وشاده الحولي والطيافر، الحولي دارت لي السبنيه، تصوروا. وسعاد غادتي هي هكا وليدي كتضحك فرحانة السيدة، وغتشوف تصوروا غادا بالحولي وغادا بالهديه، ومع العلم عارفه بنتها ان ما غتستقبل ولا ما تستقبلهاش. المهم المهم شطيحات. تبارك الله عليك والله الا شوف قسما بالله يا خوتي، لا شوف اسمحوا لي الا كان شي واحد ما متفقش معايا في هاد الهضرة، الا انا عجبني المحتوى ديالي ديال دابا، عجبني كنبغيها تسهل على الله دخلي الصرف حتى هي وتستافدي. يا البقيقو يا البقيقو ما بقى عندها حتى شي دور. لا خرجت لي من البقه، البقه قالت لهم حق كل التضامن اخوتي، نسيت هاد القضية، كل التضامن مع مرضى السرطان، الله يشافيهم يا ربي والله يعافيهم، واللي مريض بهذا المرض الله يشافيه يا ربي والله ينجينا وينجيكم من هذا المرض اخوتي اللي انتشر بزاف. وشفت واحد المقطع ديال ديك الخانزه ديال السريعة، دعات وقيله في خالتي فاتحة شهبون ودعات فيها بداك المرض الخايب، حسبي الله ونعم الوكيل فك السريعة الوبنه، والله الا حسبي الله ونعم الوكيل فك انك تدعي بداك المرض اللي الناس كيعانيوا منه مساكن، وبزاف ديال الناس فقدوا والديهم، فقدوا ولادهم، فقدوا خوتهم بسبب هذاك المرض الخبيث، وتنوضي انت تدعي في الناس بداك المرض. عرفتي راه عدوك ما تبغيش ليا داك المرض، وكتعاير السيدة باغي نديو ليا بوكريشه ديالي وبوكريشه كيبغيني انا، ها واحد لك واحد بوكريشه شكون مسوق ليكم؟ بوكريشه تا هو همه وشانو غيطمعوا فيه العيالات، نعلة الله وعليك لا هو. ايا خوتي شوفوا سريعة على جمعه الرحيل غاده هربانه، عارفه القضية فيها تصوروا. قال لك اخوتي شي وحدين كيقولوا التقيد عليهم، وقال لك هادشي عندهم عليه الدليل على ان السريعة قالت لهم الا البنات شهدوا فيا في المحكمة راه غادا نغرق بوكريشه في قضية زنا المحارم، غنشهد ضده في زنا المحارم. قال لك اخوتي وما عندهم تسجيل، يعني الفاهم مفهم والقاري يتهجى، والهضره كثيرة اخوتي والسكات حسن. ودابا راه غادا تخوي الدار من تما، علاش؟ خاصها تبعد. ايوا راه خارجه اخوتي زمانها وكانت عليه قضية قد الاخرى ديال زنا المحارم، راه نبعدو على بنته باش متبقاش تتحكم فيه، باقا غتهرب، باقا ما قدتش عليهم. قالت لي ما سيدي اش هاد الاسرة عباد انا قارية قالت لي شحال من دبلومات وانا بنت الشوارع، ولكن هاد شنيتيكا قالت لي ما لا شنيتيكا هادي c'est trop، شنيتيكا بزاف. شي الدعاوي ديال ميميلو الصباح شتيهم ياك، تبارك الله الختوريه كي دايرة والرزانه، اش جاب كعو البعو، راه كعو ماشي هو بعو. بدي شنيتيكا خاصني ندير لكم واحد السكيتش كيفاش كانت كدير الجلبانه، حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل، كيضربوا لتحت. هي عارفه مجين وعارفه سعاد جايبه المشبك ولا المحبك ولا اسمها المحنك، وقالت لهم العار يخرج فيكم العار هو اللي غادي يخرج فيك يا مشنتك، عوج دي راسك يا ترى العاقبة. تحياتي لكم المهمات ديالي، الى فيديو قادم ان شاء الله. اللايكات ديالكم اخوتي ودابلو التعاليق وال partage، والله يسهل عليكم اخوتي العزاز.